هسه هذا نحل بدون ام وهذا نحل بدون ام. ندقق اذا كان باليومين اللي احنا وضعنا بيهم هذول البيوت انه ما يكونون بنوا بيوت ملكية. مع هذا نتاكد احنا باكر ان شاء الله، نتاكد من هذا الاطار. هذا بيت ملكي مفلشه. الأمور طيبة. نروح نجيب اطار من خليه ثالثة حتى في سبيل نضمن الدمج يكون ما بيه. جبنا اطار من خليه ثالثة، راح نسوي حركتين. الحركة الاولى ننفض شوية فوقهم، الحركة الثانية ننزل الإطار. هب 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 هب. هسه هيجي نفتح البوابة عليهم، نروح نقعد على صفحة بين ما يهدى النحل. قولوا ما شاء الله. بسم الله. شوفوا هذا جهاز الجنتر، هاي الملكة، هاي الملكة شفتوها؟ بها رقم، من يقدر يعرف الرقم مالتها ايش قد؟ مو 27، لا شوفوه زين هسه، شوفوه 13، لا شوفوا هذا هسه بيض ما لقينا، معناته نبقيها اليوم اللاخ. بسم الله. شوفوا شوفوا حضنه، حبوب لقاح، عسل.